dq كتساوي صفر dt فوالا. عاود عفاك شنو قلتي؟ دي dq كتساوي صفر dt. لا ماشي هذا هو بروميير لوا دو جول. وي كيو في كتساوي سي في دي تي، ولكن دلتا تي بليتو ماشي بروميير لوا دو جول. وي ولكن ماشي هذا اللي قلتي انت هو لا شالور ترانسفورماسيون ايزوكور. ماشي هذا هو بروميير لوا دو جول. واش دي اي كتساوي دي كي بلس ترافاي كونتيتي دو شالور؟ هذا بروميير برانسيب. نو ما تخلطوش عافاكم، راه القوانين نتوما مازال واحدين في لي ديفينيسيون. كتسول على البروميير برانسيب، كتسول على ايوا لوا جول. توقدوا معنا الشباب، راه خص هذا الشيء يتضبط، ماشي كنقدروا ولا هذا الشيء خصو يتضبط. هادشي الا بغيتو دوزو مزيان، الا بغيتو تسلكوا ريوسكم راه والو، خص هذا الشيء يتضبط. درنا ماشي مره ماشي جوج. كاين بروميير برانسيب دونك سي دلتا يو. بروميير لوا دو جول سي في دلتا تي، هذا هو بروميير لوا دو جول. كاين بروميير برانسيب تاع الثيرموديناميك هو كيو بلس دبليو، وهذا كيو في هذا سي في دلتا تي كيساوي هذا، ولكن هذا ما كيتسماش بروميير لوا دو جول. هذا جوستومون لا شالور في الفوليوم كونستانت. هذا هو بروميير لوا دو جول. قال لك بروميير لوا دو جول هو هذا راه لا شالور ا فوليوم كونستانت. وي بيان سور كيساوي هذا فوليوم كونستانت، ولكن هذا اللي كيتسمى بروميير لوا دو جول. يعني هذا فالابل توجور كيلكو سوا ترانسفورماسيون دي بروميير لوا دو جول. فوالا، ولكن هذا جوستومون كاين غير هذا ما غاديش يعطيك مثلا الا غير درنا الا درنا باغ اكزومبل ايزوبار، هذا ما غاديش يعطيك هذا. دونك هذا فالابل جوستومون في الكا ديال فوليوم كونستانت، غيخرج لك هاد ليكسبرسيون اللي غتساوي هذا. ولكن بروميير لوا دو جول ديما محطوط بحال هكا، ديما بروميير لوا ستان لوا قانون. متفقين؟ عافاكم ما تخلطوش الامور، خص هادشي تضبط. الا بغيتو ديروا شي حاجه او الا بغيتو كما قلنا خصكم تضحيو وتسهروا وتضبطوا الحاجه. درتي شي حاجه خصني نديرها على حقها وطريقها. دونك بالنسبه للانتروبي، d de s également c'est une fonction d'état. Donc taille c'est une fonction d'état, c'est-à-dire donc ne dépend que de l'état initial i de l'état final. D'accord? Donc il y a كتحسب لنا désordre ديال système. Donc désordre يعني واش système il est bien désordonné. Par exemple lorsqu'on passe d'un état solide par exemple la glace تحول par exemple liquide. Donc هنايا liquide les particules ديال liquide ou bien gaz. Donc les particules ديال liquide n'est pas bien ordonné. ولكن par contre في الكا ديال solide هنايا عندنا entropie très très faible. Donc ça c'est par exemple S initial وهنايا S final. دونك هنا دلتا اس غتكون بوزيتيف. علاش؟ حيتاش اس فينال كبيره بارابور اس انيسيال. علاش؟ حيتاش ديزوردر هاد السيستيم الي ديزوردوني. ولكن هنايا في الكا ديال سوليد لي بارتيكول الي بيان اوردوني، وحده حدا الاخرى منظمين الي بيان اوردوني. باغ كونطخ في لي ليكيد ني با بيان اوردوني بارابور السوليد. اوسي هنايا الغاز دونك في ليطا غازو. دونك هاد ليطا هنايا l'entropie في l'état ديال الغاز il est supérieur à l'entropie في الكا ديال liquide. داكور؟ دونك هاد l'entropie كتحسب لنا الديزوردر ديال السيستيم، كتقول لنا كتعطينا انفورماسيون على يعني لو سونس ديفولوسيون ديال السيستيم. l'entropie donc كما قلنا دونك كتحسب لنا الديزوردر دونك il est défini par d de Q sur la température. Ok, donc في الكا ديال isotherme ou bien في الكا ديال isocor par exemple، شنو قلنا في isocor يعني الفوليوم كونستانت. اوكي دونك اش غيعطينا دي دو كيو؟ اش كيعطينا دي دو كيو في الفوليوم كونستانت؟ ديجا حسبناه. يلا الشباب بالزربه
CV D de T. Voilà, CV D de T. Très bien. Donc, ranger D de S. Donc, D de S, on CV D de T sur T. Donc, il a brise S, bien delta S, on l'intégral. Le dépend de l'état initial et de l'état final. Donc, on a delta S, il y a S final, moins S initial, il y a CV ln de T final sur T initial. Donc, on a l'expression qui est transformation isocore, une vie constante. Voilà. D'abord, transformation isobare. Donc, transformation isobare est une pression constante. Alors, je vais faire petit docu, indice P. Oui? Rien? CP Zirba. D. Voilà, CP dt. Très bien. Donc, D de S, il y a CP dt sur T. Donc, ça fait delta S, ça va CP ln de T final sur T initial. Voilà l'expression de l'entropie, dans le cas de la transformation isobare, qui est constante. واحد يذكرني بلي اكسبرسيون اللي شفنا لي اكسبرسيون نحطهم هنا نحطهم في فوالا دونك لي اكسبرسيون ديال دي دوكو اللي كاينين نحطهم هنا وي شفنا 3 دي دوكو ايكال دي دوكي قال CV DT بلس ندير ديال زعما ديك بحال مثلا كنا حسبنا لقينا في ايكالا شنو كنا قلنا تساوي موان بي ولا نعادل وي نديرو موان نديرو بلس بي دي في هنايا والاخرى ديال سي بي دونك الاخرى DT moins DP DV. Voilà, la dernière, on a lambda dt plus mu dv, voilà. Donc, avec d de S, bien. Donc, l'entropie d de S, il y a d de Q sur la température. Donc, maintenant, transformation isotherme. Là, je vais faire d de Q, transformation isotherme. Oui, شباب. سربا. زربا فاكم rapidement. Expression de Didoki, transformation isotherme. F dv. نعم. P fois dv. غادي نخدموا بالعلاقه ديال سي في في دي تي زائد بي فوا دي في وحيت عندنا ايزوتيرم دونك دي تي غادي تكون كتساوي زيرو غيمشي هذاك غتمشي هذيك البارتي ديال سي في فوا دي تي وغادي تبقى لنا بي فوا دي بي فوا دي في فوالا بي دي في فوالا بي دي في ولكن دخلنا الانتيغرال انا بغيت ليكسبرسيون فينال ماشي حيت راه كتبتي تما دي كيو كيو كتساوي ان ار تي على ال ان في ال ان في فينال على في انيسيال اوكي دونك غندير بي دي في اوكي سي بون نحطو هادي نيت دونك دي دو اس اش غتساوي غتساوي بي سور تي فوا دي دو في دابا شنو غندير je vais remplacer P par l'expression ديالها ياك ولا لا دونك اش غتعطينا P NRT sur donc NRT sur V دونك هاز تي هي NRT sur حيتاش P اش كيساوي NRT sur V دونك دي دو V دونك NR T غتمشي دونك غيبقى NR دي دو V sur V دونك صافي دلتا اس اش غتساوي دونك غتساوي ان ار ال ان
غنعاود نكتب هنا V2 sur V1. فوالا دونك غتساوي انيرف دونك غتعطينا انيرف تي سور تي دونك تي غتمشي صافي دلتا اس غتساوي انيرف ln de V2 sur bien V final sur V initial. Voilà l'expression de delta S transformation isotherme. ممكن نديرو على V initial P initial sur V initial حيت عندنا P initial sur P final كتساوي V final sur V initial. Transformation isotherme. Voilà, c'est bon. Donc d'abord نمشيو الدياباتيك شحال غتساوي الاكسبرسيون ديال دي دو كيو دي دو اس لا دياباتيك دي دو اس لا دلتا اس اش غتساوي في لا دياباتيك شباب 0. 0 فوالا donc d de s normalement كتساوي d de q sur la température donc la diabatique d de q égale à 0 ça fait delta s égale à 0 donc is final moins is initial غتساوي 0 donc is final غتساوي is initial donc هنا كنقولوا isentropique bien adiabatique يعني même entropie l'entropie finale كتساوي l'entropie initiale donc كنقولوا isen يعني même isentropique isentropique même entropie